السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتي اليوم كاين سامسونج ام 30. هذا سامسونج خاوتي مشكل تاعو باور، يعني يطفى ويشعل ويطفى ويشعل يطفى ويشعل. السيد هذا قال لي يا ودي ما فهمتلوش المشكل تاعو، وانا قلت نفتحو ونشوفو اذا كان المشكل تاعو القفل تاع الباور، او عنده مشكله في اي سي باور، او عنده كاش ما يعني شورت ولا كاش ماشي. انا شي هذا لازم نفتحو باه تعرف، باسكو الغفل تاع الباور تخدم نورمال، يعني عادي تضغط عليها عادي، فهمت؟ درك نشعلو لكم ويطفى، درك هاو شعل ودرك يطفى نورمال. و هكذا نورمالمون هاو بزاف درك يطفى. هاو ديجا طفى، هاو طفى. المشكل تاعو هذا خاوتين نشوفوا اول حاجه يعني سيي السبتة تاع الباور تاع الصوت اللي فيها الصوت، الزر الصوت والقفلة الباور. نشوفوا هي الاساس. هاو شعل نح الناحية تاع الباور. اذا كان فيها اي مشكل نعاودوها، ما كاش مشكل. هذه هي خاوتي، يعني هذه المشكل. ظاهر بعض الهواتف هم بالهم سوفت وير. هذا السيد هداه لي فلاشي فيه وما حبش يتفلاشى، قال لي ديت باه يفلاشيه وما حبش يفلاشى. هذه حاجه باينه. هاو كان فتحوا انسان، السيد هذا كان فتحوا وعاودوا قطع على الباور باك. المهم انا نفتحوا قدامكم، وهذا فيديو يعني خفيف، يعني بسيط سهل، بصح لي مبتدأ ما يعرفش في الحاجه تكون عنده فيها خبره. هيا كونوا معايا. هيا شكرا. قدمني شاعل بشر يطول. راني شاركت معكم هذا فيديو خاوتي، راني شاركت معكم هذا فيديو نوريكم عفسة كيفاه بعض المشاكل، في بعض المشاكل، مش مشاكل قاع، في بعض المشاكل. سنسقلو هذه باش منديرلوش ماس. في بعض المشاكل كاين يوقع عنده مشكل اللي يجي عنده بورطابل يطفى ويشعل ويسخبوا يسخبوا حاجة أخرى، برك يعطل قفلة. برك هي نشارك معك فيديو باش خطوة كون على بالك، كون على بالك.
يا حبيبي، كن على بالك يا حبيبي. سكره له. خوتي هذه هي. إذا قال كان معكم عبد الموهوب، وشكرا لكم يا أحبائي، إلى اللقاء.